انت جيتيني نيشان وقلتي لي باغي تحرق، نجيك انا نيشان وجاوبني كيفاش اخويا بغيتي انك ما طفرتيش بلدك وباغي تطفرو في بلاد الناس؟ غادي بلا لغه، بلا علم، بلا ديبلوم، بلا خدمه، بلا contrat، بلا توزه، غادي حاط رجولتك وكرامتك وصدي معاك سخط الوالدين وسخط اللي خلقك، حاط رجل في نص الموت وحاط رجل في الاخرى، وباقي كتسنطح وكتقول الدولة ما عطاتنيش والحكومة ما عطاتنيش. الحكومة خويا حطت لك كليه في كل مدينه. في الوقت اللي كان خاصك تتبع الدرس كنتي كتضحك على هذوك اللي تتبكي عليهم دابا، هذوك اللي شتيهم وصلوا. ماشي ضروري ولد الوزير يوصل، كاين اللي وصل، كاين اللي وصل بالماستر، كاين اللي وصل بالدبلومات. اخويا داك ال paquet الكارو اللي دايرة 40 درهم اللي تدير لك واحد 120 درهم في السيمانة ولا حتى اكثر، 100 درهم دايرة la fac اخويا العام، تتجلس في راس الدرب وتبدا تبرم في الجوانات وتسب في الحكومة وانت غادي وكتهبط تحت السلطه. ومن بعد زعما حرقتي، شكون غيتلقى لك ليها؟ مثلا غيتلقاو لك، غيحلوا لك يديهم، مرحبا بك اخويا على سلامتك اجي نتهلاو فيك؟ لا، عندك جوج الحوايج: يا اما غادي تمشي تبيع المخدرات وغادير تهبط تعيق على.